ما هي أنظمة الدفاع التي سحبتها أمريكا من السعودية؟ هل لدى السعودية أنظمة دفاع بديلة ضد أي عدوان خارجي؟ لماذا تحول تحالف العيون الخمس إلى 3 أعين فقط؟ أهلا بكم. نسمع أصوات هنا وهناك مستهزئة وأخرى ساخرة على قرار سحب أمريكا لأنظمتها الدفاعية من السعودية مؤخرا. خلونا ناخذ المشهد من زاوية استقصائية ونشوف هل راح تستمر تلك الأصوات أم ستختفي كعادتها بعد كشف الحقائق. انسحاب أمريكا من مناطق في العالم وسحب أنظمة الدفاع من السعودية. الاستراتيجية السياسية الأمريكية منذ ولاية أوباما تحولت من التواجد العسكري في كافة مناطق العالم إلى ما يطلق عليها حاليا استراتيجية الغياب، والتي تعتقد أمريكا أنها بهذه السياسة تخدم مصالحها. لو نرجع للوراء وتحديدا في منطقة الشرق الأوسط قبل 10 سنوات، كان هناك تعزيز لطرف خادم بديل عن التواجد العسكري الأمريكي، وكان اعتماد هذا النهج على حركة الإخوان المسلمين وولاية الفقيه الإيرانية. ثم بعد فشل هذه الخطة وتجريم الانتماء للحركة في دول مختلفة بالإقليم وسقوط حكم الأخوان في مصر، عاد الآن مع إدارة بايدن نفس النهج عبر الاستمرار ولكن مع لاعبين مختلفين. فعلى سبيل المثال قام الحزب الديمقراطي الأمريكي مؤخرا بتعديل قانون ترخيص الدفاع الوطني 2022. الهدف من هذا التعديل هو السماح بدعم أمريكا للميليشيات العراقية التابعة لإيران مثل الحشد الشعبي والفصائل الولائية الأخرى. شاهدنا الاتفاق الأمريكي الطالباني بالدوحة في 2020، ثم عقبه رفع الحوثي من قائمة الإرهاب وغيرها. المشكلة وين؟ المشكلة هو أن هذا الغياب أو مسمى الغياب الاستراتيجي يحتاج إلى من يملأ الفراغ بعده، كما رأينا داعش مثلا تملأ الفراغ في العراق، والآن طالبان تملأ الفراغ في أفغانستان، وفي كلتا الحالتين نشاهد أسلحة أمريكية مفقودة تقدر بمليارات الدولارات. ولا ننسى أن الحوثي أيضا حصل على أسلحة أمريكية مفقودة تقدر ب500 مليون دولار. بالتالي سياسة الغياب الاستراتيجي تبدو أنها سياسة تخسر أمريكا فيها، بينما هي من تستفيد عبر دول ومنظمات أخرى. اللي قاعد يصير الآن هو انسحاب من الشرق الأوسط وشمال أفريقيا، وحتى قاعدة العديد في قطر مرجح أن يتم نقل القيادة الوسطى إلى الأردن. فأمريكا عازمة على الانسحاب من المنطقة بشكل عام وتركها إما لصراعات إقليمية أو لقوى عالمية جديدة تأتي وتضمن السلام بين دول المنطقة. وتبرر أمريكا كل هذا أن العدو اللدود لها حاليا هو الصين والمنافس الأهم الذي يجب أن تواجهه. حتى أن الانسحاب الأمريكي من أفغانستان كان الهدف منه بشكل أو بآخر الضغط على الصين عن طريق إثارة الفوضى في أفغانستان والمنطقة المحيطة بها. نجي الآن لأمريكا وحلفائها التقليديين. الاتفاق الثلاثي الذي تم توقيعه مؤخرا بين أمريكا، بريطانيا، أستراليا دليل على ابتعاد أمريكا عن حلفائها التقليديين. صفقة الغواصات اللي كانت بين أستراليا وفرنسا شكلت ضربة لفرنسا بسبب إلغاء الصفقة من قبل أستراليا، حتى أن فرنسا استدعت سفيرها من أمريكا. هذا التحالف شكل ضربة أخرى لكندا ونيوزيلندا باستبعادهما من ضمن حلف العيون الخمسة الناطق باللغة الإنجليزية، واللي تأسس من عام 1941. الآن تحول إلى حلف العيون الثلاث اللي هي بريطانيا وأمريكا وأستراليا. واستبعدت كندا لأنها عقدت صفقة مع هواوي الصين. يدلل هذا كله أن أمريكا تغيرت وحلفائها تغيروا، والسعودية ليست الوحيدة التي تغيرت علاقاتها مع أمريكا في السنوات الأخيرة، وإنما هذا نهج أمريكي جديد يواجه كل الحلفاء التقليديين لأمريكا. أوروبا الآن عادت لطرح فكرة الجيش الأوروبي، واللي كان يؤجل دائما بسبب وجود أمريكا كقوة، ولكن بعد انسحاب من أفغانستان
وعدم دعم حكومة أشرف غني، وبعد الغدر بفرنسا إن صح التعبير، فإن احتمالية تأسيس جيش أوروبي صارت واردة جدا. وعن سحب الباتريوت الأمريكي من السعودية، هذا السلاح أولا ليس مخصص للدفاع عن المملكة كما يزعم البعض، بل أن كل تصدي للصواريخ والمسيرات قامت به قوات الدفاع الجوي السعودي بكل احترافية. طيب إيش سالفة الباتريوت؟ في عام 2020 بعد مقتل سليماني، واللي كانت شرارته قتل متعاون أمريكي في قاعدة عين الأسد العراقية، أمر ترامب الجيش بتأمين كافة القواعد الأمريكية، لأنه في حالة مقتل أمريكي سيكون مجبر على شن حرب على إيران، وهو بالتأكيد لا يريد الحرب، ولكن سيكون مجبر عليها بعد تعهده بحماية كل مواطن أمريكي. في تلك الفترة احتمالية الحرب كانت كبيرة، وقاعدة العديد كانت هدف أساسي، ولذلك انتشر جزء من القوات الأمريكية في قاعدة الأمير سلطان بالخرج، لتكون بمثابة خط دفاع ثاني بعد قاعدة العديد، وهي القاعدة الأساسية الرئيسية للقيادة الوسطى الأمريكية. ولأن الجيش الأمريكي تواجد بالخرج، عزز الجيش القاعدة بأنظمة باتريوت، وقاد لحماية الأمريكيين لتجنب سقوط أي قتيل أمريكي سيكون ثمنه حرب مع إيران. والآن في عام 2021 احتمالية الحرب مع إيران تقلصت، وبالتالي لا حاجة لوجود خط دفاع أمريكي ثاني في الخارج، وبخروج الأمريكيين أخذوا معداتهم معهم اللي جابوها قبل سنة. هذا كل اللي صار، ولكن لا تزال أنظمة الدفاع الجوي السعودية الباتريوت وغيرها التي تملكها السعودية موجودة، وتتصدى بشكل دائم لأي اعتداء. والجدير بالذكر أن المملكة والولايات المتحدة وقعتا صفقة ثاد، وهو أحدث وأقوى أنظمة الدفاع الجوي في العالم، كما أن الصفقات العسكرية الدفاعية مستمرة مع أمريكا ومع كل دول العالم. ولكن اللي قاعد يصير الآن في أمريكا هو بهرجة إعلامية ومحاولة صنع قوانين جديدة تطالب بعدم تسليح السعودية، وبعد البحث يتضح أن من يقودها هم اثنين من النواب المحافظين، ولما نبحث عنهم نشوف أن أحدهم تلقى تبرعات في حملته الانتخابية عام 2014 من مين؟ من أعضاء جماعة الإخوان المسلمين في أمريكا، وهذه الوثائق. والآخر يعمل مستشاروه مع إحدى الدول في أمريكا عبر سفارتها في عقد أبرم في مارس عام 2021. السعودية لم تلتفت لتلك التصريحات، فقد وقعت مع روسيا صفقات تسليح ضخمة تشمل نظام الدفاع الجوي S-400 وتصنيع القاذفات المضادة للدبابات وسلاح الكلاشينكوف في السعودية. وعندما نعود بالخلف إلى فترة الثمانينات في عز العلاقة الممتازة بين السعودية وأمريكا، قامت السعودية بشراء صواريخ رياح الشرق البالستية العابرة للقارات من الصين، وتم عرضها لأول مرة للعلن في عرض عسكري عام 2014 أمام الجميع، أي أن أمن المملكة خط أحمر لدى القيادة السعودية التي تفعل كل ما من شأنه ضمان مصالح السعودية وتحقيق أمنها ومصالحها. إلى اللقاء.